مرموش نعرفوا وقت بدا يلعب في البوندسليغا، هو parfait exemple les joueur ات، surtout ال génération تاع توا، اللي هو ديما شد في صحيح، مشى ثنيتو. معناتها الانانيه، فما انانيه، لازم تفرق ما بين انانية positive وانانيه négative، فهمت؟ والانانيه بتاعه، l'ego بتاعه اللي عنده، اللي خليته ينجح كما نجح توا، فهمت؟ كي تشوف، كي تغزر عمر مرموش كيفاش يكور، هو ما يعطيش ديما الكره لصاحبه. قبل ما يعطي الكره لصاحبه يشوف ينجم يماركي ولا ما ينجمش يماركي. اما كي تمشي معاه كيف ما مشيت معاه هو، ما تنجم تقول له حتى شيء. professionnel شنو معناها؟ شنو لازم تعمل باش توصل غادي؟ فهمت؟ شنو لازم تنحي في حياتك حتى كان توجع باش نجم توصل الجول بتاعك؟ وهذه تبدا من الاول. صعيب برشا كي مش تبدا من فوق من الاول، لازم تبدا ديما من اللوطه. هي اللوطه شنو؟ هي les académies. لازم توا تبني وتربي صغار، معناتها هذه plan تاع ما بين 5 و10 سنين، اللي هذوم اللي باش يخرجوا يفهموا شنو معناها كره. ال talent وال potentiel كيف ما انا شفتها من انا صغير، عمرها ما تموت في تونس. في برشا حاجات، الشعب التونسي حاجة عندها حاجة spéciale. كي عندك مسؤولين اللي يفهموا كورة ويفهموا شنو معناها les académies وكيفاش نخرجوا joueur ات وكيفاش نطلعوا ال niveau، حكاية فارغ. niveau تاع قبل وتشوف ال niveau تاع توا، تبدلت برشا. السبب مش ال joueur ات، السبب ديما المسؤولين في مصر ولا surtout تو في المغرب وحتى تو في الجزائر. تعدوا شوية علينا، فهمت؟ في ال Ausbildung، تعرف الكلمة في ال Ausbildung؟ تكوين. إيه، تكوين. هذه اللي تونس ما قدمتش روحها، وكان هي تقدم روحها في الحكايات كما هذوما باش تبدا تونس كما كانت قبل مثلا، باش تبدا اقوى championnat في l'Afrique و surtout في l'équipe nationale نجموا يرجعوا يكونوا تاع ال top five. normalement لازم تجيب عباد كما زبير بية ال fédération، لازم تجيب عباد joueur، ex-joueur كما حاتم طرابلسي ال fédération، لازم تجيب واحد كما كريم حقي ال fédération، les académies، فهمت؟ عادل سليمي كان هو كان في l'équipe nationale، خدمت زاد معاه. هو بس عنده l'expérience خاطر هو لعب برا. اما فما كما جعيدي اللي هو مشى l'Espérance. شوف، هو مشى l'Espérance، moment لازم يحمدوا ربي اللي واحد كما جعيدي مشى l'Espérance، حتى كان هو عنده تاريخ معهم ولا كان عنده carrière معهم، اما بال expérience بتاعه، بال professionnalisme بتاعه. نعرفه جعيدي وقابلنا وحكينا وما مشيتش معاه. وكيفاش واحد اللي professionnel على الاخر ما مشيتش معاه؟ المشكلة joueur ات، المشكلة التربيه، المشكلة ال mentalité، المشكلة ال discipline. كرة تونس في الاخر هذه ال parfaite l'image، التصويره تاع l'équipe nationale. علاش هي ما تعديش روحها ولا علاش ما توصلش كيف ما هي تنجم؟ على خاطر كي تبدا عندك مسؤولين اللي هي ما يمشوش مع حق الناس ولا اللي ما يهزوش ال joueur ات اللي بالحق يستحقوا. يستحقوه من غير ما تدز مع هذا ولا مع هذا، كيف ما نعرفها انا، كيف ما كبرت هنا، bien sûr عمرك ما توصل.